الكساوي ديالنا عطاونا مكان التعيين، سنينا فيه، سنينا على مكان التعيين ديالنا، كلشي عندنا هو هذاك، عطاونا les cartes professionnelles، عطاونا كلشي. من بعد تنتفاجئوا، تنتسناو حنا وقتاش غنمشيو، من بعد تنتفاجئوا ب message جا ديال 300 واحد، ما قالوا لينا لا enquête واش مريض واش والو، جا message فجاة يلا بسلامه، الله يعاون الله يعاون، جمعوا حوايجكم. شنو هو السبب؟ ما نعرف. وكاينين شي وحدين اللي خطاوهم ومازالين تما. حنا بغينا نعرفوا هاد الادارة هادي شكون هي، شكون هاد الناس اللي خدامين في هاد الادارة، وشنو السبب. عادي حنا ما كنا والو، حنا بوليس وواقفين وقفه سلمية، ما باغيين نصنع على والو. علاش واقفين؟ علاش واقفين؟ واقفين باش نطلبوا حقنا. قال لك سير للمحكمة الادارية، المحكمة الادارية خصوك تجلس 3 سنين 4 سنين. واش انا نبقاو جالسين واحد 3 سنين 4 سنين تتسناو هاد الناس يعطيونا حقنا؟ حنا كنا خدامين. سلمتوا السي ديالكم سي رسمي. سلمنا كلشي، سلمنا ال tenue، سلمنا كلشي، سلمنا les cartes professionnelles، سلمنا ديك la mutuelle CNOPS، سلمنا كلشي، ما بقى عندنا والو. بحال راه ماشي بوليس، سنينا على كلشي، ما كان التعيين كلشي سنينا عليه. من بعد تتفاجئ قرار قال لك اداري، الادارة ما عرفتش شكون هاد الاداره، ديما الادارة مجهولة، شكون هاد السيد هذا ما نعرف، ما قالوش لك السبب، واش enquête واش مريض، ما قالوا لنا والو، سلامه بسلامه، ما عرفناش الادارة لمن تابعه وشنو. وهاد الكمية ديال الخلق فيها مفتشين عماده و les gardiens وضباط، ما عرفناش من جات ال message. ما يمكنش، ما عمرها ما طرت في التاريخ ديال المديرية من la date ديال la création ديالها من 56 تيخرجوا اربعة الناس في وسط 16، خمسة ال maximum، ثمانية ديال الناس، ما كاينش هذاك الشيء اللي يكون في l'enquête. ولكن من بعد ملي تتسني على مكان التعيين وتبغي t'affecta، هذاك الشيء ما بقى فيها والو، ولا كانت مازال فيها شي بيع وشرا ما نعرف. حنا ما فهمناش، جراو علينا، جينا دابا كنطالبوا نعرفوا غير السبب، السبب علاش شريتوا علينا، السبب علاش شريتوا. وبغينا سيدنا هذا الخطاب موجه ليه، لان حتى واحد ما قدر يعاوننا، وسيدنا سيدنا الخطاب موجه لسيدنا، سيدنا الدرجة الاولى هو اللي غادي يعاوننا، هو اللي غادي يفك لنا هذا المشكل، لان صيفطنا شكايات للمديريه العامة للامن الوطني، السيد المدير العام للامن الوطني. باش تجي تهضر مع شي واحد تيقول لك واش باغي تشوف السيد المدير ديال الامن الوطني؟ ما السيد المدير العام ديال الامن الوطني؟ وسيدنا تبارك الله كيجيو تيبوس الفقراء ويعنق المساكين وكل شيء، علاش ما يخرج؟ وعلاش ما يخرج؟ علاش ما يخرج؟ الرسول صلى الله عليه وسلم احسن الخلق، كان تيجلس مع الفقراء وكل شيء في الارض متواضع، علاش ما يجيش يقول؟